بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم